تامنوني لو كان نقول لكم هادو les crêpes مقرمشين غير بالديول؟ صدقوني بالله غير تاكلوا وتستمتعوا من البنه. البنه عالمية كالعادة، مقرمشين كيما اللي يتباعوا برا بالضبط، ما كانش فرق حتى في البنه، فوتوكوبي. اللي يتباعوا برا غاليين ب40,000. بما انه جاي رمضان غير فرحوهم بهادو les crêpes. درك نوضوا جربوهم، صدقوني بنان. بارطاجيو الفيديو، تبعوا معي. نسحقوا paquet تاع الديول. انا ديما نستخدم الديول تاع الاميرة نانا، كي نقليوهم في الزيت ما يتكسروا، ما يشربوش الزيت بزاف ويهبلوا. بديت ندي بالورقة نحطوه في طاجين هكا. شوفوا، تحبوا ديروا هكا بهذه اللي تاع الكسرة ولا ديروا ب serviette ولا باش الورقة ما تتعوش معاكم ومن بعد تتكسر. غير روحوا معاها غير بشوي. جبت هنايا chocolat à tartiner، كنت دوبتها شوية في ال micro-ondes ولا ديروها على حمام مائي. زدت لها شوية برك تاع الزيت هذيك الشوكولا باش تجيني خفيفة ونقدر نمشيها على الورق هادو تاع الديول ونديرهم كاملين. انا هنا درت 10 ورقات كاملين، يعني paquet كامل درتو. بين كل ورقة وورقة درت هذاك الشوكولا. خليتها شوية برك في الفريجيدير واحد ال5 دقائق وقطعتها. معليش تتكسر من الفوق، normal، ماشي مشكل. الطبقة الاخيرة ما نديرولهاش الشوكولا، يعني لخاطر حنديرو فوقها البنان. تحبوا تخليوها هكذاك، يعني تزينوا بوش متوفر في الدار. الا ما عندكمش فواكه خلاص ديروا لها غير الشوكولا واستمتعوا لي بالبنه، بنه عالمية كالعادة وبصحه.